السلام البنات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد، وصفه جديده اللي وصفه خطيره اللي كتخص وكتعالج اصفرار الاسنان والتهابات اللثه. كيف ما كتشوفوا عندي 3 المكونات اللي هما الزنجبيل وبيكربونات الصوديوم والحامض. فاول حاجه البنات بغيت نعطي كل مكون والمنافع ديالو ولاش كيصلح باش تعرفوا راسكم نتوما شنو غتستعملوا. اول حاجه عندنا الزنجبيل، مكافح للبكتيريا اللي كتسبب لنا التسوس، كيقضي عليها وكيحسن رائحه الفم، كيعطينا رائحه زوينه، ما كتبقاش ديك الرائحه المزعجه في الفم، وكيعالج لنا المشاكل ديال اللثه. بالنسبه للحامض كيقضي على اصفرار الاسنان اللي كيكون ناتج من خلال المشروبات اللي كنشربوه والاكل ديالنا. وبيكربونات الصوديوم فهي ماده فعاله لتبييض الاسنان. فاول حاجه البنات هناخذ واحد القطعه من الزنجبيل، قطعه صغيره، نحاول نقطعها ونقشرها. فكما كتشوفوا البنات بعد ما قشرت الطرف ديال الزنجبيل ديالي، الان هنجيب واحد الحكاكه صغيره وهنحكو. كيف ما كتشوفوا البنات بعد ما انتهيت من الحكان ديال الزنجبيل ديالنا، الان هندوزو لخلط المكونات. اول حاجه كناخذوا شي زليفه فاش نخلطو، كندعو الزنجبيل ديالنا اللي حكينا ومعلقه صغيره ديال بيكربونات الصوديوم، ومقدار معلقه كبيره ديال الحامض. الان هنخلط المكونات مزيان حتى يندمجوا مع بعضياتهم. فكما كتشوفوا البنات كتاخذوا فرشاه الاسنان ديالكم اللي كتستعملوا، وكنحاولوا هناخذوا واحد الكميه ديال الزنجبيل والمكونات كامله وهنوضعها في داك الفرشات كيف ما كيتوضح لكم في الفيديو، وغنبقاو نحكو الاسنان ديالنا لمده 5 دقائق. الوصفه كدار البنات مره في الاسبوع، مره في الاسبوع تبقاي تحكي بها سنانك مزيان مده 5 دقائق. كيف ما كتشوفوا البنات انا احتفظت هنا بالوصفه ديالي، من بعد ما ننتهي من تصوير الفيديو نغسل بها نحك بها اسنان ديالي ان شاء الله. فنتمنى تجربوها البنات، وصفه فعاله جدا خاص غير المداومه. نتمنى الفيديو اليوم يكون نال الاستحسان ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. فإلى اللقاء مع فيديو جديد.